انتصرنا في عز وفي كبري، فهل أنتم تعلمون كم صبري؟ فإني المصري موجود من القدم، واليوم انتصرت وأفخر أنه نصر. صعدت فوق الساتر صعدت يهلع فيها الدفين من القبر. عبرت وما في العبور فخر لي، ودمرت لليهود ما ضموه كالصخر. مكرت للدبابات حتى دمرتها، حتى كأني آلة في الدهاء والمكر. أحكمت ضربا لليهود بكل معترك، حتى كأنهم مرضى من السكر. رفعت علم المصريين كلهم حتى يشهدوا علي طول الدهر.